السلام عليكم. ما بيعرفني اسمي ميكا دوغا. بهذا الفيديو الجميل رح اورجيكم كيف فيكم تتبعوا نظام غذائي اسبوعي للطيور. نظام غذائي اذا اتبعتوه لو هيك يعني 60% خلال شهر واحد العصافير عندكم رح تنتج وتكون بصحة سليمة جدا جدا. رح تشوفوا شو بقدم من اليوم الاول: بالبقسمات للباطي، للخضروات، للدخن، للبذور، للتنظيف، للفيتامينات. رح تشوفوا فيه بكل الفيديو. رح تشوفوا فيديو تعبان عليه عدة ايام، صورت فيه، تعبت عليه، اشتغلت عليه. شان ايش؟ شان افيدكم واوصلكم المعلومة المفيدة للجمهور بشكل عام بالوطن العربي. فلذلك لا تبخلوا علينا باللايك وتشتركوا بالقناة وتفعيل زر الجرس وتشاركوا الفيديو عند اصدقائكم لحتى يستفيدوا بهذا الفيديو. ما شايفين هون بيض والجزر، وبستعمل هذا المنتج بيحتوي على مكملات غذائية مثل العسل والشوفان وبعض البذور والزيوت. بحط لكم بصندوق الوصف بيحتوي على خلطات. هي خلطة شايفين هذا هو الضخم. الضخم بيحتوي على البروتينات والمعادن والفيتامينات، بيحتوي كتير على اشياء يعني. وكمان مسلي للطيور، مسلي ومحفز للطيور انه يتكاثروا. ليش؟ لانه بس شافوا الدخن واكلوا وعندهم اكلهم والبيض والبقسمات والخلطات والخضروات، رح بتحفز الطيور ليشتغلوا. مثل ما شايفين هاي الانثى هون راح تحط بيض. شفتوا هاي خلال اشو يومين 3. هلا راح نقدم لهم الدخن. كيف فيكم تقدموا الدخن؟ بهاي الطريقة بتحصل على القون. فيكم تدخلوها هي تمام. بهاي الطريقة بتحسن تقدموا الدخن. يكون نظيف، ما يكون انه نزع الاراضي ومتجرسم عشان ما يصير معهم اي حالة تسمم بالطيور. مثل ما شايفين الطيور عم تاكل الدخن. هون كانوا عم بياكلوا الدخن كمان. هون خوفانين بالدخن، لسه أول مرة بياكلوا منه. هيك مثل ما شايفين كمان عم ياكلوا الدخن. هون واقفين كمان مستعجبين منه. فهذا الشي عادي إذا حطيتوه انتو أول مرة يخافوا من الطيور، بس انتو لا تاكلوا هم. يعني مثل ما شايفين عم ياكلوا أمورهم بالسليم، بس بيستعجبوا أول شي، بعدها بيستكشفوه، بعدها بياكلوه، بعدها كتير بحبوه. لا تحرموا طيوركم من هالشي. أقل شي يعني أقل شي مرتين بالأسبوع، بالذات هو مو غالي وسعره كتير مناسب. باليوم التالي بنقوم بتقديم الخضروات للطيور: الملفوف والجزر والكوسة والبيض والليمون. فيكم تضيفوا البروكلي أو الأرنبيط. هلا راح نشوف كيف فينا نقدم لهم الخضروات. بالنسبة أول شي بنبدأ بالجزر. ما شايفين هاي هون نجيب صحن ومنجيب هاي البشارة ونبشر الجزر بهالطريقة، وكون الجزرة نظيفة. مثل ما شايفين مثبت ايدنا بهالطريقة، بنقوم بشر الجزر بهالشكل. مثل ما شايفين هون بشرت الجزر. الجزر بيعطي فيتامين سي وبيعطي لمعان للجناح. هلا بنجيب الكوسة كمان على نفس الطريقة كمان نبشرها. ما شايفين عم بنبشر كله تمام، ما في مشكلة. هاي الكوسة هون من فوائد الكوسة مشان الامساك عند الطيور.
مشان التشحيم فيه كتير فوائد يعني. الكوسة بنخلطه بهالشكل. بنجيب كمان ملفوف، كمان بنقسم شقفة وكمان نبشره. ما شايفين هاي الملفوف الأحمر، فينا نستخدم كمان الملفوف الأخضر، ما فيها مشكلة. كمان من فوائد الملفوف فيه محفز للطيور للتزاوج، قاضي على الأمراض. بشرت من الملفوف. هلا بنجي عند البيض. راح نقشر البيضة. البيض اللي بيحتوي على بروتين وفيه كتير مكملات غذائية مثل الكلس. كمان راح نقشر البيضة وراح نحطها بالبيض، والقشر البيض كمان راح ندقه بيد الهون. بنحطها بهالشكل، بنقطعها. بيضة واحدة مع الخضروات ما بأثر، يعني هي كتطعيم للطيور. كمان بنحطها على الوجبة. نجيب نص ليمونة. الليمونة فوائدها كمان بتعرفوها، مشان رفع المناعة، مشان معالجة أمراض الرشح والزكام مثل ما بقولوا. مثل ما شايفين جهزت. هي إذا فيكن تقدموها بالأسبوعين مرة، بتعطي تحفيز للطيور إنها تتزاوج وتبيض، ومشان عدد البيض كمان يكتر. بيضوا من 7 ل8، وهذا الشي بيد الله طبعا. هاي الخلطة كتير كويسة، وجربوها لمدة شهر واحد كل أسبوع مرة وشوفوا النتيجة. بنخلط الخلطة بهالطريقة. بنجيب الأكالات، بنحط لهم وبنقول يا رب. واليوم الرابع كمان بنقدم لهم بيض بالبقسماط مع الجزر او الشوفان، يعني ما في اي مشكله، بس نقدم لهم مرتين بيض بالاسبوع. البيض بيحتوي على بروتينات خاصة للطيور اللي عم تشتغل، يعني اللي عم تزق. بالنسبة لليوم الخامس بنقدم لهم مضاد حيوي. المضاد الحيوي بيحتوي على الليمونة كله طبيعي، 3 سنون توم، ونص معلقة زنجبيل، مطهر معوي، مقوي للمناعة، وكتير فيه فوائد يعني. راح اورجيكم كيف بقدم الثوم والليمون والجنزبيل. اول شي بندق هدول السنون. الثوم والليمون لقتل امراض الرشح والقريب. شايفين كمان هي قنينة مي لتر. بنحطها نعصر عليها نص ليمونة كافي. ما شفتوا عصرت الليمونة والجنزبيل عشان نزلة البرد. إذا كان مثال عنكم المساء بالليل، المثال صار في برد، يكون عندهم طاقة حرارية وتحميهم من نزلة البرد، وبنفس الوقت هو فيه محفز للتزاوج. هاي ما شايفين معلقة سكر كافية، نص معلقة كافية. تحركوها بشكل جيد. هاي الثوم والليمون والزنجبيل صارت جاهزة. فيكن تقدموها إذا بدكم بساعتين 3، بتغلوها هاي المي، تستنوها لتبرد وتقدموها. بتحسنوا تعيفوها لمدة 12-15 ساعتين نهار، هيك بكون أفضل، بكون قادت المي واندمجت مع بعضها 12-15 ساعة، وتقدموها للعصافير للطيور.
هلا رح نحطها بعد 12-15 ساعة رح نقدم العصافير. اليوم الأخير إيش بسوي فيه أنا؟ اليوم الأخير هاي المتشيف بسموه، هاي هون سلة الوسخ، بقوم بتنظيف الأقفاص. كيف؟ كتير سهلة، ما في بدها أي شي. نعمل هيك ماشي، كل أسبوع بنظف حاجة. لا شايفين هون إذا عندكم كمية عصافير كثيرة بنصح تحطوا الكمامة قبل ما تنظفوا العصافير عشان ما يصيبكن أي أمراض لا سمح الله. أقل 5 دقايق 10 دقايق بتنظف تحسين ل10 أقفاص. ماشي شايفين، نحط الأرضيات حاليا. يلا عندي 6 أرضيات وفي بعض الأقفاص لسه تنظيفة. ناخدها هيك خالص، كل أمورك كلها تمام. نعمل هيك الأمور كلها طبيعية وبالسلام. ولو النظافة ولا أحلى من هيك الانشارة أو الحجر. ما شايفين حطينا هلا نظفنا والأمر كله مثل ما شايفين، ما احتاجنا أي شيء، فقط مجحيف وكيس ورمل. 5 دقايق كنا منظفين كل شيء. فإذا بدك كمان تروح تضل نظيفة تحسن تجيب الحلبة وتنعها وتجيب البخاخة تحط بقلب الحلبة وتبخ كمان هيك بقية القفاص، لا بتبقى أي نموز لا بأي حشرات، وعصافيرها بتضل بصحة سليمة وكل الأوضاع إن شاء الله تمام. ما شايفين هيك بخ هيك على الأرضيات. الحلبة ما بتضر العصافير بأي شي. هلا هيك الأمور كلها تمام وبالسليم، والعصافير بتنتج وبتضل شغالة والفراخ بتضل بصحة سليمة. لهون وصلنا لنهاية الفيديو. إن عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك وتشتركوا بالقناة وتفعيل زر الجرس. الله فينا لكم.